سلام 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 الأحلى متتبعات على قلبي. واش راكم خياتي؟ واش راكم عميراتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، هانيين مهنيين ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم يلقاكم كامل بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. قبل كل شيء ما تنساوش تصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وفرجه ممتعة على la vidéo. المهم خياتي، لنا كما راكم تشوفوا جيتكم اليوم بواحد المحل في موزايا زنقه النساء. المهم خياتي، الحانوت هذا يبيع حوايج تاع نساء، حوايج تاع خرجه، حوايج تاع دار، حوايج تاع كما يقول لك les manteaux، les vestes، حجابات، les robes. المهم ما عندي ما نحكي لكم. والمعاملة نتاعو جد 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 جيدة، ماشي جدا جيدة جيدة جيدة. المهم ان شاء الله المتتبعين تاعي يروحوا يزوروا هذو اللي هنايا اللي راهم عارفين هذه البلاصة. المهم ان شاء الله ينال اعجابكم la vidéo، ان شاء الله تعجبكم السلعة نتاعو. انا عجبوني هذو les vestes، les manteaux اللي راهم يبيع فيهم، top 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 des tops، و les robes تانيك شابين. المهم خياتي، عنده سلعه قلت لكم في الشباب، كل سمانه يجيب سلعه شابه، كل سمانه عنده سلعه شابه. دوكا انا واش نولي ندير؟ كل سمانه نروح لعنده ندير لكم la vidéo كيما هكا ونبعثها لكم. هذه هي. وكما راكم تشوفوا قلت لكم عنده سلعه ويزيد يساعد في المساعدة les clients تاعو، كما يقول لك surtout les clients تاعو كيفاش يتعامل معاهم، معاملة جيدة، السلعة شابه. وهذه هي. المهم خياتي، تفرجوا للفيديو، واللي عجبتك شي حاجة نخلي لكم ال numéro téléphone نتاعو، ونخلي لكم عفوا نخلي لكم الاسم نتاعو والزنقه وين جاية، الحانوت exact وين، هكا باش كل حاجة تجيكم سهلة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو نتاع نهار اليوم. وسلام سلام. والمتتبعين تاعي الجدد نقول لكم مرحبا بك، نقول لكم عفوا المتتبعين الجدد نقول لكم اهلا وسهلا بكم ومرحبتين. والمتتبعين القدام نتاعي نقول لكم الله ينور ايامكم. سلام سلام. المهم خياتي، زوروا المحل، ما تنساوش ما تنساوش وما تنساوش. المهم نخليكم تفرجوا la vidéo. سلام سلام.